سلام سلام كبرات تخاتاتلتي كم يويلهم سلام لكم أنا سلام يا أملاك مسجن باركس نايلو مع أنت فيديو تايكون همزة تقول لهم يا فيديو كا أو جزائيو كأوجين سبعة كاري جزاء أرلنين أو سبعة كاري حليفة ويكا جزاء كأيرة كفتنور خوس نا سبعة كاري نما خيدنا جوزة عنا منعمل الفيديو لقي غنيرة كاوجين ياو أو كومنت حدا صرفتات ديو حتتات ديو ولا بزح نجارات تصحيف يوم حق خندي خني حق خنيلا توانا رأس نجار كيف لتقى حساويت خي ساعة كاري ناتخي خنا جزا خدام نيح قلتات بالنيو كومنت يا لو إياكم لسالكم متسيا مجمرا جين لايك غورو حالفة دي حالفوي حالفس تايشجيرن ينا جزاي تماليسة شدشت معلت ديو شدشت معلتي مشات تماليسنا ناب جزانا عنا أمانيت أمانو مالتي زي مخنيات زيجين بمنتهي مخنيات يو بدم بجرخ نجركم يا كلهم لايك جركم تو بيتسوي لهونهم لا سبسكرايب نجركم بيتسوي هونو مالتي قطعمي تفيدي العرض هو نازح حفتي وزني على مزات مسايلة وقعنا لا تصوتنا كأو يا تمسح قطعت نور فيديو نقارص خواك أو سايلنت غيريو حدا مسح نيرو مزانا قعي سايلنت غير جن نتحطهم كملس ريكارد يقولوا لهم على تكورات حواتي يا ساعة كاري يحالف خي حاسي خي كأوقع كرائي الخوانا كرائي حالف خي منع من دبل خن حواتي تككل خيدا نيرأي حالفة نيرأي تمقنياتاتنا بجزايت مليسية بقازت مليسية كوكات ساكاس نفت نور هو تمليسية مملسية مقنيات انت أيو بدن بك تحزونيكم أرى سيبدا أف كتما ينبر سيبدا كتما ينبر بتخكل قطر غتبالي قطر ليه خونيت النور لهم صدت ليلة كتما يو أسفالتوزي ناس عكاري مخادي كان أنا عين لمكا ينيخو تنور هو سأكرنات مجمرة ذل هو جزايزي نعم مجمرة النور هو سماينا مريت جزا خبك أقفيح مرواخا ما يخا إسرار عتي ساعات ماي معالتا ولت مسألو ما رحتي خرمتي أخات شجر مبي ما رحت غيره تفلتي خرمت جين بحايل زنا تقامات بالو نات شرشرس لزود منامن ناي خرمتي نجار تفوتوا ويهم بالتات لقوان بحايل زنا يودوا يو بو مقنيات خرمتي نشتي ما رحت شجرها كتما يلا قد أريلا ما يجين حنت معالتي أبز جزاين هو زلتريو لهم حنت معالت خيدا خيدا يتفلتي خفليتو معاتي قدفو لا صراحة يمبي كوفي الخا خفليتنا ماينا مرحتي أي نجر ميو أنا تأخلكم لليا كافت ساعة كارسي لوزي لفت نور هو ويلفز اللي هو هاميلة مليس تأي تشجرو تلعابي شجري تلعابي لشجرني أو شدشت معلت حمشت معلتي ليس كحن نجر قدام ما نجر تأيون تلنا مجمرة ليو حاتيتنا أنا كل نجر فلت يجين عندي مثلني مايسي أو مانيت أمان ماريا من لاركم مايسي أورحي حنت معلت تلول مليو أورحي ببمندر حنت معلتي ألتبهاو أمانني أزي اسماني قال له تاجزة تعاطيها مرواي بلا أسبع كارت شنكرها تخلي همز جزايني هو مرواي تخلتات ولول يلا سعر يلا سنسمها للا قسط أصالات يلا كوميدار يلا قريا يلا بقاوج أرورو يتزا مروا كبلع كأيزبل أسو خيلنا دحان اسكي يخون كلمة ديو كل نجر تخالي تلمادينا يخوننا كنخيل جميرنا ماجين أورحي بمندرو حنت معلتي خزان يلا برابين يلا ناي حواتي برابيني يترف نقراتي جاركني يترف وسيدة أي تخالي أي تخال جن حنت معلت كيمالا ناس خرت ملاك أو ما استمست الناس بزي ورحي أي توات أننا أفشار شاي معلت مشت خويني زي أرز الخنبي لازن ورخوة صحني زنرتي لازن مرأة بعلي لازن ورخوة عراتي لازن مرد
بوزر تلاجيني بزان ورتا بوتا أموتلي عرات بزان ورتا بوتا تنونو بوسرو وا أتا بسرو قفيح مربع خانا علخا كل جزء مايل تمتصلو لمسليل كتمال بالله شو عطشو من تملين لجز على سلمتاي بسرو أيد ليكني بتفكر أيد اللي كتما وش كتما سيد اللي بتعم دباري تقفاش أنا بسرو كتما فوق أسرحنا خلنا هيك تيلم لا أيد اللي نمتاسي شنكار ايوت مروس تخليولي قليولي بقى لك عد عرف تعاطخ مسيلي تسمعني بحقي بقى ولا تقرص له كل نجرس همزه حقي او سعدس على شقات خير خاص سوق عصو زابر تعاطيا بقى لك عد عرف تاع شقات تشنكر مسيل تسمعني بطعمي دبيرو بطعمي جناق احتر فلاس بحمس سعد تراقفو بطعمي تصلي ايو بقى وعاوزي دي خاصة قالنا عارفو كنا خيال ماكيرنا كنا تصاور ماكيرنا منم لتصاور نجار يخوني بقى ما يسمع اسمت إلها شدش تمعلتي تصبي خاص تماي خاص بوف نالت تيب نالت بغير حتمل بي جانا حرم عالتك خلاص حمش 9 كابس بقى خيدا ملينا ما أصغت متصب زي ورحي ازي سي تعيو تشكرو مالتي ازي انا بحقي التجوزتها لكم جزوني بهامزي له ነገር አይደሊ ታኾይነ ሰፋሕ ኢለ ገፊሕ መረባይ ሃምዲ ልየተይ ተጋማጥ ኢለ ብዚ መረባ ፍርንጫ ኢለ ሃምራኽ ሶ ኢለ ፍትሕ ለብል ንፋስ ይቁሩ ይዘሰንት በአነስ ሰንተ መረባይ ነው ገዛ ቡና ላሰተኹስ አማዕዲ በቃት ሰንተ ሰማል ሰንቲ ዝኮሙ ይደረስ ቆስጣ ሳላጣ በማዕዳ ሃምዚ ገረፍ ገዛ ቡና ላሰተኹ በማዕዳ ክሪአት ለኹስ ጣም መንፈስ ለህደስ खाली ነገር አይደሊ እንኳን መንፈስ ይታደሰ ሕጉስ ናብራ ነው ቢናርኩስ खाली አይ ሐሲ أنا أجين بقى عد عرب تعزق نسيل اسمك ساعة كاري لطري ندي ساعة كاري اللي كنت صنعتها خني لي أنا يدلي بسرو كافتار اللي خواص بسرو هامزلو مرخيلة اللي مسلو نجار يدلي أفتر لما رخيا كاف سعداتها بزال نفرتها أوريتها تمسكن نحتيلها سؤالها كل نجارت لمرة بقى كأتلاقى أي متسكي نعوزي فوقلا نعوزي هامزي الله ما أخذ معارضات ترجعت خمزي اللي تتهرم بمنم تأمر ولا هلم لا لقيت أروح المايلي ولا مراتي أعيات براك إنه بصرو سفح مرة حال مسلي اللي ساعة كارس ندعي وهي أخل تدعمي كرم بي أيدلي بتعمي تأبيز مرة دبر مرة من أمسروس واي ندعي أنا سبسبرو بناس أو نخدو ريس يتسأل أخيوز خمزي ناتي إيري إياه أو أخنا بر أيدلي بزر أو جزاء زني أخو سفح مراي توليد خا تزميد خاتم يا الخافت مراس إلها جعت المعدن تساوع زل اللي هو مرازيسي تساوع خاسي اسمي عمش تميت كاريس سسول خسي بقى أنكلالي إلى متأكاز مرا أو جين ساعة كارس لافتي أتر ولا احترها ولا احتمسكر للعل ترأها لا تحت ترأها لا لقودن ترأها مندع لا قودن لو زي اليمن تساقم ترأها مندع ود مندع እና بخوم مغنياتي شدشت معلتي لا شبعي كتصبح مشات مزينا لافزان وهو ملسنا كل نبرتي له تحفتي له اقطم زيا مالتيو ديغم زيا حفتيا غاليا لك هم غالي هم حفتي غريا زي اون الشعيتو امصيه بزح ነገር حجزاتنا مساي خوينا تمسكن كو لافزان وهو تملس خيلا لاوز نورخو بوتا تمليس امبي حشيكني هون كل ما لليك فيديو يسرح لك كوراتي حدشا كراينات خي هوني تبلاني حق خني خن لي مالت يتفلط تخنا وا قال خايم تاسا كاري كراي لخنا كتما وريدا قلت لا تخليهن كاولا وا حساويت خنبي خد خيله لا تخليهن حق خن اشد اجتمعت شعا معلت خملسي تايت حسوا جن وشتو خيفلط خاط قدادم خام صراف لا ادلاي يكون يزن حواتي نا لحش لخت خوينا حما نغر لنغر لخت خوينا يقرتا زلو يبزح سرح بزح يغاغيو يقرتا حتت يخلهم تخاتاتلتي ياو لنا يوتيوب تخاتاتلتي اخورتلني او تقاغو هو ساعات يقرتا ناي محتات مسل علنيو داني ناي يقرتا كلكم خاليه تخاتاتل تخاس بتعمي خبرت لنا حاسيكم يخون خوي بخمزي مخنيات بزح ነገር አጋጥሙ بلي تقارص بقى بدحر فيديوهات لنيرا انتنات طعمي لقرمنا ግን ተመስገን
በቃ ኣነ ብዚ ሓድሪ ብጣዕሚ ደቢል ጫኒኡ ንብስሩ ሽጡለይ ኣይደሊ ገለታት ነይሩ እግዚኣብሔር ይሃቦ ተኸተለና ብዙሕ ቅርሺ ከፊልና ኢና መፅዓኒ ትንምለስ ተለና ብናይ ቤተሰብ ተሓዋዊሮም ንተኾኑ ከምዚ ገለ ብሱር ናይ ሰላም ዲ ተኾኑ ዝገዛ እንታይ ሙስተሪ ክገሊሎም ተሓዋዊሮም ተራዋሪዎም አንደይ ንብረት ሕሰብዎ ገዛ ክራይ ማለት ትንብረትስ ማዓዝ ተፅዕንዎ ገዛ ክትቕይር ክትወፅእ ከለኻ ደሞ ብጣዕሚ እዩ ኮተት ዝበዝሕ ጉዕዞ ምዕዘን ብጣዕሚ እዩ ዝበዝሕ እና ኢደ ኢድኻ ኢልካ ኢሎም ተሓዋዊሮም ፅዒና ገለ እዚኣ ከዓ ሻይ ተግንየ ተሓዋዊሮምኒ ከምዚ ጌርና ተመሊስና በየሓሸኽኩሜ ወይ ሓሸኽክን ክብራት ተኸታተልቲ ማለት እዩ እንበየ ሓቅኹም ይኹም ሰብዓ ካረ ቀይረላሲ ዝልተቆርፀላ ቦታ ዝልተቆርፀላ ዝሰርሐላ ቪድዮ ኣብ ገዛኣ ንምንታይ ትሕሸየና ኢልኩም ትክክል ቅር ክብለኩም ክእል እዩ ግን ኣነ ብከምዚ ከምዚ ምክንያታት ናፍታ ገዛይ ጥዕምቲ ዝኾነት ንፋሳም ለምለም ዝኾነት መረባይ ገዛይ ተመሊሰን እየኹ እሱ ግን እንተስ ክካረ ድዩ እንተስ ክሽወጥ ድዩ ሓቢርና ኢና ንሪኦ ብስርዓና ኣብኡ ኣይነብሪ ትገዝኡ ታለኹም ዘጋጣሚ ገዝኡ 70 ካሬ ልበሃል እንደ ኣነ ሽኳይ 70 ካሬ 140 ካሬ ልስ ብጣዕሚ ያፀባብ 70 ካሬ እንግዲህ ወላ ኣስድር ክተብል ከኣላ ከፍታ ገዛ ናፍታ መውፅኢት በርሲ ክንደይ ስዳር ሓደ 3 ስዳር እያ ትኾኑ በቃ ባዕደል ማዕዶ 3 ስዳር ስድር ተብል ናፍታ 3 ትኾን እንደ ኣረይት መሊ خلتي فرعي سدار يا سدرت برخ كفتا دق أف جزا نفت موت بري واه تاي عزيز اللي يتا كفت لم رغايز وصاهنا الخي قدر حموش تشدش معنا يعني إحنا ما تقرش لنا ددنجي ما يصور حيات مس صنعتها هم دق مقالات دق كتب